ديالك. يلا نعاون ربي. عندها الدراري دارت انت خياتي. تغيير مسار طريق 1004 من المنطقة الكيلومترية 16 لقصد ايصالها الى السوق الاسبوعي لحد الشكر اللي حنا متواجدين فيه حاليا، لكن كتبعوا واحد الاتفاقية اخرى بين المجلس القروي لإموزار وجامعة تامري ومدير التجهيز والنقل باكادير ومؤسسات ديال الهندسة للدراسات ان هذا الطريق غادي تغير المسار ديالها مرة اخرى لوجهه اخرى غير هذه الوجهة التي ذلك ما يتنافى مع الاتفاقية السابقة التي تنص على انها الطريق يجب ايصالها واتمام الشطر الثاني الى الحد إمسكر، وهذا كذلك يجب تفعيل رغبة صاحب الجلاله لفك العزلة عن العالم القروي. كتشوفوا انتم بان هذا الشطر هذا الطريق هذو انتم الساكنة احق بها من الوجهة الاخرى اللي مشات لها الطريق اللي يحولوا فيها الاتفاقية. حنا اصلا كجمعيات وكجمعيه فائدة المنطقة وكفيدراليه دائما نطالب باتمام كل الطرق كل الاشطر بما فيها الطريق الاولى والثانية وايصالها الى تونارين وكل الدواوير، لكن كذلك لا ننسى انه لا يجب حرمان دواوير على حساب اخرى، لان نحن من هم المستفيدون الاولون من هذه الطريق من هذا الدعم. اذا بنا نتفاجأ بتغيير المسار والاهداف معلومة الى انتخابات سابقه لاوانها. وانت واش عقلتي عليه؟ انا ما الترجمان كاين الترجمان. عرفتي واحد السيدة العربية مشى مع القاضي ودور مع القاضي، قال له القاضي عطيني الا قالوا لك الناس بديتي لينا وكذا وكذا وكذا، اقول لهم شنو قلت لكم بالشلحه باش بديت لكم انا بالشلحه وتديهم بالشلحه. فهمتي؟ وكاينين شهود كلشي. قال لي القاضي شنو قال لكم هذا السيد؟ قال له شبني بالشلحه. قال لي قول لنا شنو قال لكم هذا السيد، هو يحلم عارفين. فهمتي؟ ويخرجوا القضية. كلشي دابا كيفهم الشلحه. سير سيدي لا الكاميرا ديالك. مرحبا. نكون كمجتمع مدني غير المنطقة دائما نتمومي دائما نطلب الجهات المعنية لا الجماعة ولا المجلس الاقليمي ولا الجهة باش هذا الزرين الشطر الثاني هو رساد اللي يسكويان يتغير المسار نص من الحد مسكر تورارين، انما كنا نطلب غيلا اي زريله توراري في العزلة هو يدور تورارين ولا يمسكر، ولكن نطلب الجهة باش تسرع الدراسة اللي تاع الوعد الدراسات اللي تكون تقن الساكنة ماشي يديروا غلط كلشي يدورونا اللي فكروا في دوران التورارين ولا يمسكر غير كيزيد ان شاء الله. ما شي حد انت اللي قلنا لك، لا عاود داكشي اللي قلتي، قلنا لك عاود داكشي اللي قلتي. حنا والساكنه عينا ما نشكيو وعينا ما نطلبوا العمالة والجهة والتجهيز باش يفك هاد العزلة على الناس الشرفاء ديال هنا وكيعانيو من طريق الكرفت، ودابا الطريق شي ما كافيش. خصنا الجهة ولا العمالة تدخل باش تصوب هاد الطريق، لاقاش ديما كتكرفسوا هاد الناس هنا، ما داكشي ما غير المساعدة ديال الناس اللي كنجي داكشي قليل. دابا اذا مكرفسه كيديو هاد التراكتورات باش كيجروا الطوموبيلات، وكي دابا كتلقى السلعة غالية و حاول. غير. غيدا دي غيدا بلونزار ريتشكو غراسة باش كيزريت تشكين تراكتورات ارتيتا بوطوموبيلين دار صعوبات مثلا جميع المواد الغذائية تيلين زند تيمغارين اللي دارت تيلين دريت ولا دريت المضر. هذا دارت تيلين صعوبات وغير هذا انطلق الجهة ولا المجلس الاقليمي ولا الجماعة باش تزيد نتعاون ايزري وغراسي القدرون اما غير اختار كنت صوب ولا دوش كتكرا ندعم ولا كرا ويبقى واني لونزار يخسر. الله ينصر سيدنا مولاي ادريس الخطير منسق رابطه الوطني الشرفاء الادارسه في المغرب. تمام. احمد احمد الله احمد هاك سخنتي مازال كاع ما بديتي. اخ سيدي دارنا غير المشاكل زعما كاين الاعضاء الجماعة القضية الاجتماعات راه دخلنا هذه يا كان سريين ولا سيران القضية الانتخابات عذرت الرئيس الطلاق اللي الجماعة اللي كانتو غارات باش التشكيل تراقب غارات الوقت اللي لونزار ديوارات يقنوا غارات المواد الغذائية كيفاش زود كلشي غادي تخسر زود بيتا غاز زود كلشي غادي تخلص من لكن بيتا غاز 20 درهم 30 درهم. كنا دار كيفاش على حساب غيكا وكنا نضل باش تعاون المجتمع المدني باش تبين مازال شوية وكاين تبين ولا ما تبين خصها تعاون السكان المواطنة. يا سميتو تنوين اللي رجلين اريد السكان ولا تبدا المشاكل انا وكبر ما غير ولا تدير كما اللي الجماعة ولا والو ولا نظره والو. انت قول لي انت كمعلم هنايا وكاستاذ في واش هاد الطريق كتاثر على المردوديه ديال التلاميذ وكذلك المواظبة ديالهم على الحضور ديالهم؟ بطبيعة الحال عندما تسقط الأمطار فإن هذه الطريق تصبح شبه مقطوعة، فلا يلتحق التلاميذ ونسجل غيابات متعددة مما يؤثر على تحصيلهم الدراسي. ونضطر إلى برمجة فترات للدعم في أوقات غير مناسبة. وانت كمعلم واش انت كتعاني هذا المشكل هذا باش تلتحق بالفترة الدراسية الامطار؟ ايضا نعاني بان الكثير من الاساتذة يكونون بالمجموعة فهم يعتمدون على الدراجات للذهاب والرجوع الى الجامعة، وعندما تسقط الامطار فاننا نلاحظ ان الطريق تصبح شبه مقطوعة ولا يستطيعون الالتحاق بالعمل اذا كانوا في اكادير او الخروج من هنا والذهاب الى المنزل اذا كانوا في المجموعة. تهضر شلحه ولا لا؟ ما تعلمتيش شوية وكادو يعلموك هاد الناس هادو. الاولى قول شوف ملي كتكون الشتا هنايا كيفاش كتكون القضية؟ كتكون القضية المواد الغذائية غاليين هنا، القرعات غير دابا كتبدا ب 30 درهم هنا، دايرها 210 في دابا ولا في ال transport، والطريق كتكون الشتا كيكون هنا الطريق تكون غيثه فهمتيني. كنجيب لك السلعة دابا في اكادير، شتي ديك السلعة كنركبوا التاكسي باش كنحيدوا الغيز، داكشي باش كنحيدوا الغيز خدام شي 3 ايام دابا خدامين بداكشي. الكيلو ديال الخضرة دابا كيدير 6 دراهم هنا، بطاطا وخيز وكلشي جميع مثلا المواد الغذائية غاليين هنا عندنا. ليس بس الطريق اللي ما كاينه، الطريق دابا كنكون هنا السك كيكون غالي عليك، دابا واحد مول الحانوت اللي كاين ولا جوج كاع اللي كاينين كثر، عطا الله الحوانت ولكن الناس ما عندهاش مشكل فهمتي. الناس اللي عليه كيشد عليه الثمن ديالو. انظار لانظار غرات تيخشين بلا ما يتكسو كي دا ويني كذا كلا زار تيزر طوبلو زانشكو الغيز المسائل. المهم ولا كنت اكثر مزيان الساعة هذاك كان زعما كيجيو داكشي حتى لهنا، ولكن الثمن غالي، الثمن يغلى. لكن المهم واعر ها 120 هند. والصحيحة إذا ما مريض حد في العائلة ولا فين ما مشيت أخرى. تماما تماما يا سيدي. أولا هنا الحمد لله راه موجود، اللهم لك الحمد. آمين سيدي. أو ملي كاين هي تصبر هاد الشتا بارك الله ديالها الشتا الوقت ديالها صافي وقت ما ربي دابا راه يسوي شي حاجة ما كاين اللي عرض ليه. الحمد لله كلشي ديالو الحمد لله. الله يبارك فيكم. الحمد لله. الله سيدي مش مزيان. لا لا والو ما كدير والو انت. لا لا غادي. لا لا انا كنشوف الضربات اللي قال لك بحال لا ابهركو الا كان في البحر الا كان دارت الواش في راه غنمسي الا ما تدي بحال هكذا. انا غادي نسولوا فيكم ان شاء الله. الله يجازيكم بخير ان شاء الله. يهموني ان شاء الله غادي تشوفونا ان شاء الله. ايه باش تفرحوا الوليدات ان شاء الله. يلا بدري يلا الله لا يجازيكم بخير. ها الله يوديك عاونونا وديت زيد هنا التاريخ غوتوا علينا صافي ان شاء الله. وايتماديتنا اللي غيتنين ارنسكورو الرحلة يدنا الكواليس التغطية الصحفية روبورتاج دوزيم ما سنتينا يتناصر ارنسكورو يجدي قنات في الجنين اللي الدلان ان شاء الله بلانه تمازيرت رسل ان شاء الله رسل فالكي رسلتي لي النتيجة يميك الصبر يميك الكفاح يميك العزيمة ان شاء الله رتي لي النتيجة ان شاء الله. طبيعيات نيدا وتنان تاسيلا نيت نصر طبيعيات كلت أتنتهدو ولا غير تنين لا يبدو كلن غدران ولا تغار ولا غير تنينين عبر الانترنت ولا عبر البلوتوث ولا عبر الفيسبوك خصوصا يبدو كان أزدانينين كان يتمازير لقى السي بحسي بن طالب إبراهيم ولا السي إبراهيم وار ولا السي محمد وار ولا السي حسن أوجدي ولا السي محمد أدردور كل ولا سياشتوك ولا الدراري كل الاصدقاء الفيسبوك راه تنتهدو الفيديوهات بهري فولكين راه تنتهدو تجدينات اللي بهري في الجنين راه قلت نتمنى تزور المنطقة غير زان هاتي لا غير ميتين لا غير ميتي زران تنمية النون والسلام عليكم ورحمة الله.